السلام عليكم الناس ديال اليوتيوب، نتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير. اللي كيسولونا على الجديد، ها هو الجديد اللي عاد دخلنا، مرسيدس C220، الطوموبيل الاكثر شعبية والاكثر طلبا في السوق واللي كتعجب الكبير والصغير، موديل 2016. تبارك الله الطوموبيل كيفاش النقا ديالها والوقفه ديالها، بنوات باقيين فيها جداد. L'immatriculation الرباط. نشوفوا l'état ديال l'intérieur. عندك un volant multifonction، شوف l'état ديالو تبارك الله. بالنسبة لل kilométrage يلاه 127 الف، حاجة اللي مخيرة من 2016 لدابا. شوف تبارك الله l'état ديال les sièges، sièges électriques، sièges باقيين نقيين في الطوموبيل من 2016. وتلقى طوموبيل بهاد l'état راه حاجة اللي مخيرة بزاف، sachant que هاد ال design راه هو اللي بقى كيخرج من 2016، 2017، 2018، 2019. نشوفوا اللور تبارك الله، ها هو l'état ديالو، طوموبيل نقية تبارك الله، كيف كيعرفونا ال clients ديالنا وكيف كيعرفونا الناس اللي كيتعاملوا معنا. الا كاين المليح مرحبا، شي حاجة اللي تخلي وجوهنا نقيين معاكم، عاد كنخدموا حنايا. وتا اللي intéressé بال reprise مرحبا مرحبا، الا كاينه شي حاجة نقية مرحبا على الراس والعين. حتى اللي باغي يبيع حتى هي مرحبا. بالنسبة للثمن ديال هاد الطوموبيل 28 مليون، 28 مليون. مرحبا والف مرحبا. اللي تسالني هو المليح. اللي مهتم النمرة ديال التليفون، مرحبا والف مرحبا في اي وقت. واللي يحتاج اي حاجة اخرى يسولنا، اللي بغى يبيع مرحبا، اللي بغى يدير reprise حتى هي مرحبا. الله يجيب لكم الرزق والتيسير وعواشر مباركة، وتحياتي لكم.